السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الرحمن طلبية وسنا بطاريات 2 متر العين 50 في 50. الشغل كله محمل والحمد لله ما شاء الله، يعني شوية شغل كويسين، ربنا يبارك لأصحابهم. دي القواطيع بتاعة الأمهات، دايما بنضيق الخمس سلكات اللي هم تحت دول في الشغل. القواطيع بتاعة الإنتاج ما بيبقاش فيها الكلام ده، نعملها كلها حاجة واحدة ستريت، اللي هو يعني عشان ما يبقاش تكلفة على العميل وخلاص. يعني حتى في اللودهر برضو بنراعي الكلام دوت. دي الاقفاص بتاعت الانتاج. الظهر بتاع الانتاج ما بنضيقش فيه السلوك اللي هي تحت. الظهر بتاع الامهات لازم برضو بنكون مضايقين الكام سلكه اللي فيه تحت بالشكل ده كده. الجلفانه دايما هتلاقي فيه حاجات كده بتفلت مننا، بس هتلاقيها دايما متجلفنه، يعني في حاجات بتدمر البوهيه زي كده، اللي هو مكان ما هتدور هتلاقي شغل متجلفن. ارضيات كلها 2.5 برضه نفس القصة. يعني الشغل اللي هو متجلفن دايما هتلاقي فيه حاجات بتبقى مقشرة منه كده، اللي هو يعني مش محتاج تقشر ولا تتعب نفسك فيه. أرضية كلها 2.5 في 2.5. اللودور كلها 3 ملي، اللوشاش كلها 3.5، القواطيع كلها 3 ملي. البيبان بنعملها 2.5، اللي هو برضه لأن الباب ما بيبقاش عليه حمل، فبرضه اللي هو عشان ما نحملش على الناس، وخصوصا إن احنا كده كده بنبيع بالكيلو، فاللي هو يعني ما يبقاش تقل في الميزان وخلاص. القفص الأربع عيون بيطلع 14 كيلو. شاش الأمهات بسم الله. ودايما والله يا شباب انا بفضل الشغل العادي ده، اسهل جدا في شغله ليك وللعميل وكل حاجه. السلخه بتاعه الانتاج معموله مروحه، النظام اللي هو المروحه. ادراج الصرف بتاعتهم دول 400 عين، ربنا يبارك لاصحابهم يا رب.